Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Une autre séance pour entamer le cours du poids et la masse. الوزن والكتلة. إذن la première paragraphe, la différence entre le poids et la masse. إذن هنا بغينا نعرفو الفرق ما بين الوزن والكتلة. نبداو ب لا ماس دان اوبجي، يعني كتلة ديال واحد الجسم. إذن أول حاجة نعرفوها هي لا ماس دان اوبجي est une grandeur physique liée à la quantité de matière qui le constitue. مثلا حضرنا على مثلا النحاس، إلا بغينا نعرفو الكتلة ديالو راه ديبون ديال هادوك لي بارتيكول اللي كيتكونو من النحاس. يعني خدينا الحديد، خدينا يعني كل ماتير بوحدها. إذن تاني حاجة on symbolise la masse par إما grand M majuscule ou petit m minuscule. L'unité dans le système international، هذا إما كيديروا ليه بحال كجملة ولا كيديروا ليه اس اي. إذا شنو هو لو كيلوغرام. لو كيلوغرام نوتي كيلوغرام، هذا هو l'unité internationale. إذا ضروري التحويل. La mesure la masse se mesure par une balance، يعني بواحد الميزان. La masse est une grandeur، هذه مهمة، est une grandeur constante، يعني ثابتة، مقدار فيزيائي ثابت، ne dépend pas du lieu. يعني واخا نتحولو من أي مكان كتبقى الكتلة هي الكتلة. مثلا إلا مشينا تعبرنا مثلا في الأرض راه بحال تعبرنا في القمر، يعني الكتلة ما كتغيرش، مقدار الفيزيائي لا يتغير. فوالا بور لا ماس دان اوبجي. إذا بالنسبة لو بوا دان اوبجي أو الوزن ديال واحد الجسم، إذا لو بوا دان اوبجي هي لا فورس داتراكسيون à distance exercée par la Terre، يعني هي القوة التي تؤثرها الأرض على هذاك الجسم، وهي بطبيعة الحال عن بعد. إذا تاني حاجة لو بوا دان اوبجي est noté par le vecteur. إذا لو بوا ديما كنديرو عليه هاد لو vecteur P et son intensité est notée par P le vecteur. L'unité de l'intensité du poids est l'unité هي le newton. Notez N. L'intensité du poids d'un objet se mesure par un dynamomètre. بالنسبة للكتلة عرفناها، بالنسبة للماس شفنا لا بالونس، وهنا الدينامومتر هو اللي كيعبر لينا لانتونسيتي دي بوا. لي كاركتيرستيك دي بوا دان اوبجي، أول حاجة بوان دابليكاسيون. إذا البوان دابليكاسيون كنسموها جي، سونتر دو غرافيتي دو لوبجي. يقدر يكون بزاف ديال الفورم، أنا من بعد نوريكم. يقدر يكون على شكل مثلث، شكل مربع، شكل دائري. كاين لا دوات داكسيون. هاد البوان دابليكاسيون نقطة تأثير، دوات داكسيون خط تأثير، هي دوات فيرتيكال اللي كتكون عمودية باسون بار لو بوان جي، يعني المستقيم العمودي المار من نقطة جي. بالنسبة للسونس دو جي فيغ لو با، من جي نحو الأسفل. l'intensité se mesure à l'aide d'un dynamomètre. Voilà pour ces deux grandeur، le poids et la masse. من بعد نوريكم كيفاش تكنلقاو هاد لو سونتر دو غرافيتي. يعني هنا لو سونتر دو غرافيتي، هي لو سونتر دو غرافيتي مركز الثقل ديال ان كور هوموجين، يعني واحد الجسم متجانس. عندنا بزاف ديال لي فورم هنايا، نقدرو نطيح فواحد الجسم مثلا بحال هاكا. إذن باش نلقاو هاد لو سونتر دو غرافيتي حنا كنديرو لي دياغونال أو القطرين، ها هما كتلاحظوا. إذن هنا كاين لو سونتر دو غرافيتي هنايا. هنا بالنسبة لأن ديسك، بالنسبة لأن تريونغل كنديرو هادوك المتوسطات كنلقاوها عند جي سونتر دو غرافيتي. إذا هاديك هي لو سونتر دو غرافيتي هي البوان دابليكاسيون. بالنسبة للغوات داكسيون كنديرو هاد الغوات هاي.
كتكون فيرتيكال باسون par G. بالنسبة للسونس دو جي فيغ كتكون مهوجة لتحت، دو جي فيغ لو با. وإذا اللي بغينا نرسمو الفيكتور، إذا مثلا ناخدو هنايا كنديرو هاكا ونحوجو بحال هاكا وكنرسمو بي بحال هاكا، حيت مثلا هنايا على حساب لانتونسيتي و ليشيل، على حساب لانتونسيتي و ليشيل، فوالا. لو ميم lieu. إذا ألي دين بالونس واحد الميزان أون ميزيغ لا ماس دي ديفيرون أوبجي، يعني نشدو دي ماس أبخي ألي دي دينامومتر أون ميزيغ لو بوا. أنا نوضح لكم الصورة. إذا لا فوتو مونطخ نحاولو نديرو لو ميزير ديال مثلا عدة أجسام، مثلا أ بي سي دي. مثلا غناخدو أول حاجة هو هاد لاماس ديال أ، هاد الجسم أ، هو هذا جسم أ درنا فيه لا بالونس. اش غيعطينا؟ غيعطينا مثلا هنا 100 غرام، ولكن هنا غاديرين هنا غنديرو بالغرام. هنا هاديك 100 غرام غنحولوها، إذا هنا أ، إذا هاد 100 غرام نحولوها لاش الكيلوغرام تعطينا 0.1. غنديروها هنا. بعد غنشالو من لا بالونس غنحطوه في الدينامومتر. بعد نحطوه في الدينامومتر كتلاحظوا عطانا 0 أو عطانا 1 نيوتن، عطانا 1 نيوتن. بنفس الطريقة غنحاولو نخدمو في بي، نعاودو نعوض هاد أ نديرو بلاصة بي، غتعطينا 200 غرام. 200 غرام لا حولناها لكيلوغرام غنقسمو على 1000 غتعطينا 0.2، ولا درناها هنا غتعطينا 2 نيوتن. بالنسبة للسي تا هي نفس الشي غتعطينا 300 غرام يعني 0.3، ولا درنا هنا غتعطينا 3 نيوتن، في هاد البلاصة تعطينا 3 نيوتن. من بعد دي غنحطو دي عاوتاني هنايا غتعطينا 400 غرام يعني 0.4 كيلوغرام، وغتعطينا هاد الكيرسور هنا غيولي هنا 4 نيوتن. بالنسبة لأو غنحطوها تعطينا 500 غرام يعني 0.5 كتعطينا كيرسور يمشي 5 نيوتن. هادي أول حاجة. من بعد نشدو نقسمو هاد بي على ام. هاد بي هي قلنا هي لانتونسيتي دي بوا، و ام هي لا ماس. إذا نشدو بي سيغ ام، إذا قسمنا 1 سيغ 0 مثلا شدينا 1 بالنسبة لهادي ونقسموها على هادي غتعطينا 10. إذا هنا 10 نفس الشي اللي درناه غنلقاو لي من هنا 10. فوالا لو طابلو حنا إلي غومبلي، عمرنا الجدول. نحاولو نديرو اون انتربريتاسيون. كتلاحظو أن هنا بي و ام l'intensité du poids d'un corps est proportionnelle à sa masse M. يعني كتلاحظوا plus la masse augmente, plus l'intensité du poids augmente. وكتلاحظوا le rapport P sur M هذا P sur M reste constant، يعني 10 10 10 10. Sa valeur est 10 newtons par kilogramme. هذا le rapport PM il s'appelle l'intensité de la pesanteur، وكنديرو ليه الرمز ديالو هو G. Voilà. Donc on a vu l'expérience, on a vu aussi le tableau de mesure. L'interprétation de l'intensité du poids d'un corps est proportionnelle à sa masse متناسب، يعني الوزن متناسب مع الكتلة. إذا on observe plus la masse augmente plus l'intensité du poids augmente، يعني كلما ارتفعت الكتلة يرتفع الوزن. Le rapport P sur M reste constant. Sa valeur est 10 newtons par kilogramme ou bien 10 newtons kilogramme moins 1. إذا ce rapport P sur M est appelé intensité de la pesanteur. شدة الثقالة. Son symbole est G, tel que G est égal à P sur M. On va voir la conclusion.
إذا قبل ما ندوزو لا كونكلوزيون نحاولو نرسمو ان غرافيك l'intensité du poids en fonction de la masse. يعني نحاولو نديرو l'intensité ici في l'axe des ordonnées وبالنسبة لا ماس في l'axe des axes هنا بالكيلوغرام وهنا بالنيوتن بحال كما كنا خدمنا بالنسبة للمات لي فونكسيون أو بيان لو غوتير نحاولو نشوفوها دابا. إذا كما كتلاحظو هنا هذا l'intensité du poids وهذه لا ماس. إذا درنا ان إشيل كل دو كارو فيهم ان نيوتن وهنا كل دو كارو فيهم 0,1 كيلوغرام حسب لو طابلو. إذا عندنا 0,1 كيلوغرام عطانا ان نيوتن كنديرو دي بوانتي بحال هكا النقطة الأولى. بالنسبة ل 0,2 مع 2 نيوتن كنديرو هكا. يعني دو بوان نفس الشي بالنسبة للآخرين وبالتالي كنرسمو هاد المستقيم. إذا كتلاحظو أن هاد المستقيم يوضح أن بي بروبورسيونيل أ لا ماس. إذا من هنا يقدر يعطيكم هاد المستقيم يقولك حسب ليا مثلا جي اش كدير كتاخد واحد دو بوان مثلا هاد البوان مثلا نسموها أ عندها لابسيس 0,3 وعندها لوردوني 3 وناخدو مثلا بي مثلا هي هادي هاد بي هادي عندها لابسيس 0,1 عندها لوردوني 1. يمكن لنا نديرو جي تيغال كنشدو هادي ولا بحال إلا خدينا مثلا 3 موان 1 sur 0,3 موان 0,1 ونلقاو الجي غنلقاوه هي 10 اش نيوتن كيلوغرام موان 0. فوالا. Une conclusion. Le poids et la masse sont de grandeur physique liées par la relation suivante. P est égal à M fois G. من هنا نقدرو نلقاو P هي هادي بهاد العلاقة اللي عطاونا M و G. أما اللي عطاونا مثلا P و G إذا بغينا نلقاو لا ماس M est égal P sur G. أما إلا بغينا G est égal à P sur M. إذا عندنا 3 علاقات من نفس العلاقة. إذا شنو هي P l'intensité du poids بنيوتن M la masse بالكيلوغرام G l'intensité du pesanteur نيوتن par كيلوغرام ولا نيوتن كيلوغرام موان 0. l'intensité du poids هي شدة الوزن لا ماس هي الكتلة l'intensité du pesanteur هي شدة الثقل. بقات لينا آخر فقرة هي la variation de l'intensité du poids d'un corps. بالنسبة للدرنيير باراغراف لي فاكتور انفلونسون سيغ لانتونسيتي دي بوا. إذا خاصكم تعرفو أن لا ماس ريست كونستونت في أي مكان. بالنسبة للجي و بي ils sont variables selon les lieux. إذا نهضرو بعدا في الأول على الانفلونس دو لالتيتود يعني على حساب الارتفاع. إذا plus l'altitude augmente plus l'intensité du poids diminue. يعني كلما ارتفعنا عن سطح الأرض كلما قل شدة الثقالة أو شدة الوزن. دونك l'intensité du poids diminue avec l'altitude. يعني مثلا إذا كنتو مثلا في الأرض ديال التير مشيتو مثلا لالين القمر إذا هنا بالنسبة لهاد الجي ديال لاتير راه كبر من الجي ديال لالين. إذا كان الجي ديال
ديال لا تيغ كبر، إذا غتكون حتى بي ديال لا تيغ كبر من بي ديال لا لين. إلا شدينا واحد الجسم شديناه في الأرض غنلقاو شدة الوزن بالنسبة للأرض كبر من شدة الوزن ديالو في القمر. هداكشي علاش كتشوفو الإنسان كيكون يرتفع مثلا في الهواء إذا كان في القمر. إذا هادي بالنسبة للانفلونس دو لالتيتيد يعني الارتفاع، إن كلما زاد الارتفاع قلت شدة الوزن. دابا نشوفو الانفلونس دو لالتيتيد. لالتيتيد هو خطوط العرض، خط العرض. يعني بلي اون سي ديريج دو ليكواتور من خط استواء، يعني خط استواء وحنا طالعين فيغ لو بول، يعني حنا غاديين طالعين للفوق. بلي لانتونسيتي دي بوا اوغمونت، يعني في خط استواء كتلاحظو هي 9.78، هنايا 9 بالنسبة للخط القطب الشمالي 9.83. يعني كلما ارتفعنا كلما مشينا هكا أن الجي كترتفع، وبطبيعة الحال البي تا هي كترتفع. Voilà pour ce cours. On va faire quelques exercices pour bien comprendre le poids et la masse.